شو نمط الصورة؟ لاعب. رح نلعب خمن بالكلمات، أعطيني 3 أوصاف لهذا اللاعب. أوروبي، كيلومتر بالساعة، إنجليزي. هل اللاعب يلي بالصورة هو المقصود بكيلومتر بالساعة إنه سريع كتير، فهو لعب بمركز الظهير أو الجناح؟ إيه. حلو. هل اللاعب يلي بالصورة لعب بالإضافة للدوري الإنجليزي بدوري تاني من الدوريات الثلاثة الكبرى؟ إيه. دوري إنجليزي ولعب مع نادي تاني بغير دوري. طيب رح أحاول أعطيكي شو الأسماء اللي أنا عم فكر فيها حاليا بالدوري الإنجليزي. ممكن يكون ثيو هرنانديز، دوكو، تراوري، ممكن يكون كايل ووركر. لا، ما أنا منه. سؤالك الأخير. هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب لحد هلا؟ لا. معتزل هو كمان. أنا كان لازم أصلا أشك من الأول، بما إنه الصورة تبع اليوم الصبح كانت معتزل. مين عندنا معتزل سريع إنجليزي شعره طويل مثل شعر الطويل تبع الصورة الأولى؟ هل اللاعب يلي بالصورة هو جارث بيل؟ صح، برافو. أنا ربطتهم بأنه هذا شعره طويل وهنيك شعره طويل، برشلونة وريال. حاولي مرة ثانية إذا بدك تجيبي صورتين بعد شوي الاختلاف بيناتهم أكثر. كل عام وأنتم بخير. حاضر.